الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأطعنا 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 غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الفاسقين فانصرنا على القوم الكاذبين فانصرنا على القوم المشركين فانصرنا على القوم الساحرين فانصرنا على القوم الساحرين فانصرنا على القوم الساحرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها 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 أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها فكسر الأقفال يا الله فكسر الأقفال
يا الله فك سحر الأقفال يا الله فك سحر الأقفال يا الله فك سحر الأقفال يا الله فك عنا سحر الأقفال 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 أبطل عنا سحر الأقفال يا الله يا الله يا الله يا الله فك سحر الأقفال أبطل عنا سحر الأقفال أبطل عنا سحر الأقفال يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله فك سحر الأقفال فك سحر الأقفال أبطل عنا سحر الأقفال فك عنا سحر الأقفال فك عنا سحر الأقفال يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو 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 إلا هو إلا هو إلا هو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فعسى الله أن يأتي بالفتح الله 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 أن يأتي بالفتح الله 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 أن يأتي بالفتح الله أن يأتي بالفتح الله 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 أن يأتي بالفتح الله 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 أن يأتي بالفتح الله أن يأتي بالفتح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين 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 وأنت خير الفاتحين
وأنت خير الفاتحين وأنت خير الفاتحين وأنت خير الفاتحين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها قلوب أقفالها قلوب أقفالها قلوب أقفالها قلوب أقفالها قلوب أقفالها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد وخاب كل جبار عنيد كل جبار عنيد وخاب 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 كل جبار عنيد وخاب كل جبار عنيد وخاب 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 كل جبار عنيد وخاب كل جبار اور ناکام کر دیے گئے اور ناکام کر دیے گئے تمام سرکش جنات اور جادوگر انات رکھنے والے اللہ کے کلام کے ساتھ ان کے سارے عمل ناکام کر دیے اللہ کی آیات کے ساتھ وخاب کل جبار وخاب کل جبار عنید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لفتحنا علیہم لفتحنا علیہم لفتحنا علیہم اور کھول دیے البتہ کھول دیے ہم نے ان کے اوپر ہر چیز کے دروازے جو جادوگروں نے بند کیے اللہ کی آیات کے ساتھ کھول دیے لفتحنا علیہم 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لفتحنا علیہم فتحنا علیہم ابواب کل شیء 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 البتہ کھول دیا ہم نے ہر چیز کے دروازے جو ان پر جادوگروں نے بند کیے الحمدللہ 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 رب العالمین الحمدللہ رب العالمین